السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نحل مع بعض تقييم الأسبوع الثاني. السؤال الأول: وزع رجل مبلغ 24,000 جنيه على شخصين بنسبة 3 إلى 5، فكم يكون نصيب كل منهم؟ في السؤال ده إحنا هناخد الأجزاء دي نجمعها. إحنا هنجيب حاجة اسمها مجموع الأجزاء. في عندك الأولاني هياخد 3 والتاني هياخد 5، هيبقى مجموع الأجزاء 3 زائد 5 يطلع بيساوي 8. تاني خطوة نروح نجيب قيمة الجزء الواحد. هتاخد المبلغ الكلي اللي هيتوزع ونقسمه على 8. يبقى احنا عندنا هنا 24,000 على 8 يبقى بيساوي 3000. يبقى قيمة الجزء الواحد 3000 جنيه. طيب احنا عايزين ايه؟ عايزين النصيب الأول. هناخد قيمة الجزء اللي هي طلعت 3000 ونضربها في النسبة بتاعت الأول. النسبة بتاعت الأول كانت المفروض اللي هي 3 دي. يبقى هناخد ال 3000 نضربهم في 3. طبعا 3000 في 3 يدينا 9 ايه؟ 3. ولو انا عايز نجيب نصيب التاني برضو هناخد ال 3000 ونضربها في النسبة بتاعت الايه؟ التاني. النسبة بتاعت التاني هنا 5. يبقى ال 3000 في 5 يدينا 15,000. يبقى الأولاني هياخد 9,000 والتاني هياخد 15,000. لو جمعنا ال 9,000 مع ال 15,000 تلاقيهم يطلعوا ال 24,000 اللي هي عايزة ايه؟ تتوزع. ده السؤال الأولاني. طيب تمام. عايزين نحل مع بعض السؤال الثاني. اشترك 3 أشخاص في تجارة، فدفع الأول 60,000 جنيه ودفع الثاني 40,000 ودفع الثالث 50,000، وكانت الأرباح في نهاية العام 225,000. المسألة دي عشان ما نغلطش فيها هنمسك الأرقام الأول ونبسطها. هو المفروض إن دول 3 أشخاص، يعني في الأول وفي عندي الثاني وفي عندي الثالث وفي عندك مجموع الأرباح. يبقى الأول إلى الثاني إلى الثالث إلى مجموع الأرباح. الأولاني دفع 60,000 والثاني 40,000 والثالث 50,000. هنحاول الأول نبسط الأرقام دي لأن الأرقام دي طبعا كبيرة جدا، فهتغلبنا وإحنا شغالين. فهنشيل ال3 أصفار بتوع ال60,000 دول أو ال4 أصفار بتوع ال60,000 وال4 أصفار بتوع ال40,000، ال4 أصفار بتوع ال50,000. كأني قسمت الأولاني والثاني والثالث على 10,000. يتفضل لي هنا الأولاني النسبة بتاعته 6، إلى الثاني النسبة بتاعته 4، إلى الثالث النسبة بتاعته كده بقت 5. هي نفس النسب، خد بالك هي كانت 60,000 و40,000 50,000. أنا شلت الأصفار فبقت 6 إلى 4 إلى إيه؟ إلى 5. لو جمعنا الأجزاء دي 6 و4 10 و5 تدينا كام؟ 15. والقيمة الكلية للأرباح 225,000. يبقى هنحط هنا اهوت 225 إيه؟ ألف، لأن دي القيمة الكلية للأرباح أو القيمة الكلية لل3 أشخاص دول. بعد كده من هنا ممكن نروح نجيب قيمة الجزء الواحد.
طبعا انت هتاخد القيمة اللي هي 225,000، هي دي، ونقسمها على المجموع الكلي بتاع النسب اللي هو على 15. هنحسب الكلام ده، 225,000 على 15، نشوفه يطلع بكام. هيطلع لنا قيمة الجزء الواحد ب 15,000. أنا عايز نصيب كل واحد فيهم كام؟ فهاخد قيمة الجزء الواحد اللي هي 15,000 دي، واضربها في النسبة بتاعت الأول، يطلع لي إن الأول هياخد 15,000 واضربها في 6. يعني هاخد 15,000 دول اضربهم فين؟ في الستة بتوع الأول، يطلع لك 90,000. يبقى الأولاني ده هياخد من الأرباح 90,000. طيب عايز أجيب التاني، نفس الكلام، هاخد ال 15,000 واضربهم في الأربعة، تطلع ب60,000. يبقى التاني ده هياخد 60,000. طيب التالت نفس الفكرة، هناخد ال15,000 وأضربهم في 5، هياخد 75,000. التالت ده هياخد 75,000. لو احنا عايزين نتأكد المسألة بتاعتنا صح ولا غلط، هاخد ال90,000 أجمعهم على ال60,000 دول، صفر هنا ناقص أهو، وأجمعهم على ال75,000، المفروض يديني في النهاية ال225,000. طيب ده بالنسبة للسؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثالث، عندنا عددان النسبة بينهما 3 إلى 4، فإذا كان العدد الأكبر هو 32 فما العدد الأصغر؟ طيب هنا أنا ممكن أعمل إيه؟ ممكن أكتب الأكبر، أو خلينا نبدأ بالأصغر لأنه بدأ النسبة بالصغير. الأصغر إلى الأكبر. الأصغر عندنا 3 إلى الأكبر 4. طيب فإذا كان العدد الأكبر 32، يبقى نحط ال 32 تحت العدد الإيه؟ الأكبر. أنا عايز العدد الأصغر، أحط هنا إكس وأعمل الضرب التبادلي مقصر. يبقى أنت عندك هنا الإكس بتساوي 32 في 3 على 4. ممكن تختصرها على الأربعة فيها الواحد، الأربعة فيها الثمانية، ويديك الثمانية في 3 تطلع في النهاية كلها 4 وإيه؟ و20. طيب تعالى على طول ندخل على السؤال الرابع. امسح بس كده هنا عشان اكتب اهو. السؤال الرابع بيتكلم على قسمت قطعة أرض مساحتها 108 فدان بين شخصين بنسبة 4 إلى 5. احسب الفرق بين نصيب كل منهم. طيب تمام، هنيجي نحل المسألة دي إزاي؟ هنكتب برضو هنا الأول إلى الثاني. خد بالك، ال 108 فدان دي المساحة الكلية، يبقى احنا نوت ممكن نكتب إلى المجموع، لأن هو مديني المساحة الإيه؟ الكلية. الأول هياخد 4 والتاني هياخد 5،
المجموع بتاعهم هنا هيبقى إيه؟ 9. في ممكن ناس تحلها بدل ما نكتب أول وتاني ومجموع، على طول نجمع الأجزاء دهيت 4 و5، يبقى هم إيه؟ 9 أجزاء، ونروح على طول نجيب قيمة الإيه؟ الجزء، هتبقى بتساوي 108 اللي هي عدد الأفدنة الكلية دي، ونقسمها على إيه؟ على 9، يبقى قيمة الجزء الواحد هيطلع 12 فدان. نروح نجيب نصيب الأول، الأول كان واخد النسبة بتاعته 4، فيبقى بيساوي ال 12 في 4، يطلع ب 48 فدان. طيب التاني هياخد 12 في 5، هيطلع ب 60 فدان. هو خد بالك ما طلبش نصيب كل منهم زي ما احنا متعودين في معظم المسائل، ده طلب الفرق بين نصيب كل منهم. فاحنا هنجيب هنا الفرق في النهاية بين الاثنين نطرحهم من بعض. انت عندك الاولاني واخد 48 والتاني واخد 60، يبقى 60 ناقص 8 وايه 40، يطلع الفرق ما بينهم 12 فدان. طيب تمام. تعالى كده نشتغل السؤال الأخير. السؤال الأخير نفضله مكان. إذا كان عدد طلاب مدرسة 900 طالب، وكانت النسبة بين عدد البنين وعدد البنات بيساوي 4 إلى 5، احسب الزيادة في عدد البنات عن عدد الإيه؟ البنين. طيب تمام. أول حاجة إحنا عندنا عدد طلاب المدرسة كلهم 900، فأنا هعمل هنا بنين، أو بلاش، تعال نحلها على طول بالطريقة التانية. نجيب على طول الإيه؟ مجموع الأجزاء، لأن أنا عندي نسبة البنين وعندي نسبة الإيه؟ بنات. نجيب مجموع الأجزاء على طول، بيساوي 4 زائد 5، يبقى كلهم كام؟ 9 أجزاء. نجيب قيمة الجزء، بتساوي 900 على 9، يطلع بيساوي 100، يبقى قيمة الجزء الواحد بيساوي 100. هنجيب عدد البنين، بيساوي، خد بالك هنا هو كان كاتب عدد البنين إلى عدد الإيه؟ البنات، يبقى الأولاني ده البنين أهو اللي هي الأربعة، يبقى عدد البنين هيبقى 4 في 100 اللي هي قيمة الجزء الواحد، يبقى عدد البنين هنا 400 ولد. طيب عايز نجيب عدد البنات، هيبقى بيساوي، البنات كانوا 5، النسبة بتاعتهم 5، باخد ال5 أضربها في 100، يطلع لك إن البنات هيطلعوا 500 بنت. طيب تمام. هو عايز إيه؟ عايز الزيادة في عدد البنات عن عدد البنين. الزيادة يبقى هاخد عدد البنين أو عدد البنات اللي هو 500، وأطرح منه عدد البنين اللي هو إيه؟ 400. 500 ناقص 400 يطلع الناتج بإيه؟ ب 100. هو كان في الأصل قيمة الإيه؟ الجزء الإيه؟ الواحد. ده التقييم الثاني. يا رب تكونوا استفدتوا. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.